اليوم فكرة المجلس المدني هي فكرة أول مرة بنجربها نحن هون بلبنان. صار لنا 6 أشهر نحن صراحة مع فريق ريليف عم نحضر للمجلس المدني، والظروف كورونا وكل الظروف اللي رجعت مرقت على البلد ما خلتنا نعمله بالطريقة اللي نحن حابين كنا إنه نظمه على أساسه. كانت اكسبيرينس صراحة كتير حلوة، بما إنه قدرت تجمع العنصر الشبابي اللي عادة مضلل إعلاميا ومضلع بقراراته وما حدا بيسمع له. أكيد كلنا كمواطنين لبنانيين بنعرف أكيد مشكلة الكهرباء المزمنة بلبنان، ولكن بعد المجلس اطلعت أكثر على كتير تفاصيل أنا ما كنت على علم فيها. قبل ما نحكي دراسات بدنا نحكي رؤية، يعني نحن بالأساس نحن الدولة بنعتبر إنه ما عندها رؤية بالنسبة للطاقة، ورؤية بتنطلق من أي لبنان بدنا، نحن بدنا نرجع نبني لبنان جديد مبني على أسس جديدة، مش بس بدنا نحل قصة الكهرباء هيدي أساسية أكيد، بس بدنا نبني اقتصاد جديد، بدنا نجي نشتغل على أسس بيئية، على أسس نهتم بالصحة العامة، بدنا يكون عندنا شط نظيف اكسترا. بقول انه هيدا اليوم هو نموذج، هو بايلوت بروجكت، هو نموذج اولي. لبنان بحاجه كثير لمشاركه المواطن بصنع القرار، لمعرفته للحلول والتقنيات، يفهم مزبوط الكونسبتس وعلى اساسها ياخذ قرار باي طريق لازم نروح. الفكره يلي طرحت بهالمجلس المدني كانت فكرة واسعة وشاملة وأتاحت النقاش وتبادل الآراء. This is what we are working for، إنه بدنا لبنان الجديد، وما بيتجدد لبنان إلا إذا بلشنا من شيء أساسي ممكن يساعد هيدا البلد. والكهرباء مثل ما كلنا بنعرف إنه هي من البيسكس اللي في بحاجة لهم بلبنان. بيرافق المواطنين برحلة التعلم مثل ما قلنا، هن مجموعة من الخبراء اللي عم يعطونا معرفتهم التقنية أو العلمية أو الأكاديمية. فقطاع الكهرباء هو من أكثر المسببين بانبعاثات الغازية بقطاع الطاقة. دونك هذا الحلو بالطاقة المتجددة، إنه فينا نعملها بكل المناطق اللبنانية. أول خطوة أنا بقترح إنه نركز أكثر على ترشيد استعمال الطاقة، ناخذ هالمعرفة اللي نقرر فيها بطريقة بالتشاور بيناتنا وبتعطي الصوت والأفضلية لصوت الناس، لصوت أعضاء المجتمع. ما بصدق انه في ناس بعد بلبنان قاعده هلا الساعه 8 عم بتناقش هيك مواضيع. عم نيجي نقدم لهم نحن الطروحات التقنيه، عم نقدم لهم الحلول، وهن من بعد ما يسمعوا، من بعد ما يفهموا ويتمعنوا بالحلول التي عم تقدم لهم، عم ياخذوا قرار او توصيات، يعطوا توصيات انه كيف الدوله لازم تتجه وشو الاحسن لمستقبل الكهرباء بالحمراء وبكل لبنان. كتجربه اولى بهيدا المجلس لقيت حالي انه لازم مش بس صوتي ينسمع، لازم كل الأصوات اللي من السيفل سوسايتي ينسمعوا بالبلد. مهم يكون عندنا طاقات جديدة، لأنه مثل ما بنعرف إنه في كتير ناس عندهم أفكار لنصلح البلد. تجربة جيدة وبتمنى إنه تنطرح مواضيع أخرى هي بحاجة لها، مش بس منطقة الحمراء، بحاجة لها كل مدينة وكل شارع وكل منطقة وكل قرية بلبنان. ففينا نبلش اليوم ننطلق من هذا اللي صار بالكهرباء لغير قطاعات، ونصير نقرب هاي المسافة بين صناع القرار أو صناع السياسات أو السياسيين خلينا نقول، وبين الشعب والمواطنين. إذا فيكم ترجعوا تشوفوا مبادئ العدالة بمجال الطاقة وتصوتوا مرة تانية. بتشكركم كتير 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 لمؤثرات وأعطيتونا طاقة إيجابية لأن كنتم موجودين فيها. ففينا هلأ نفكر بهيك أفكار، نفكر بعديها كيف فينا نكمل لنقدر نضمن نشتغل هاي الشيء. هن كانوا مفروض البلدية بدهم يعملوا كانوا بناية باركينج، وكل الوقت كل المجتمع المدني عم بيقول لهم بدل ما تعملوا بناية باركينج عملوا باركينج تحت الأرض، حطوا جنينة من فوقه. فينا نقترح إنه بدل ما يكون هيك فاضي يرجعوا يفعلوه ويحطوا طاقة شمسية. شكراً، إلى اللقاء جميعاً. باي باي.